مارينا زحين سيارتي. ايه عم تحاكيني لإلي؟ لا مش سيارتك؟ امبلا قايلي شي هون؟ مسكر علي بدي اظهر. اما انا قصدا سكرت عليك حياتي. انت جارنا جديد بالبناية؟ ايه صحيح. ايه من وين حضرتك؟ من الجنوب. ايه ايه بدي عزلك سيارتك ما لابقى عنا بالبناية. شو قصدك يعني انه سيارتي مثلا مش قد المقام يعني؟ لا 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 لا، شو هالحكي هيدا؟ بالعكس حاشا وكلا. ليش انتو اهل الجنوب تركتوا ليرة بافريقيا الا جبتوها لهون؟ شو بدك يعني هلا؟ ضويلي ضو سيارتك لو سمحت. نعم؟ عم اقول لك ضويلي ضو سيارتك. شلون ضو سيارتك؟ عادي عادي عادي؟ تفضل معي لهون، تفضل. شفلي شو ضو سيارتي لإلي؟ عاطي عزراء. يا عيني عليك، ضوك اصفر وضوي ازرق. شو يعني؟ يعني يا عمري بدك تغير لي ضو سيارتك الاصفر، الاصفر باهت وقديم وصار دقة قديمة، بقى بدك تغير لي ضو سيارتك تعمله ازرق. تكرمي. شو هيدا؟ اي وقع حجر من السما على سيارتك، بس ما تخاف حبيبي انا عندي الحل. مسيك. شو؟ الخرزة الزرقاء، حطها بسيارتك وما بيعود حدا يدق فيك بالحي. ممنونك، رح اعلقها. يا اهلا. ورح طفي ضوي لانه نورك كفاية. عم تلطشني يا قديش؟ طب ما زالك عم تلطشني وفايت فيي بالعرض، شو رايك تاخذني معك شي كزدوره؟ سرح فيي ببلاد الله الواسعة. اطلعي. إيه لحظة قبل بدي اطلع على البيت جيب الحبة. اي حبه؟ الحبة الزرقاء. تعالي لا تعالي يا بهيم.